مساء الخير البنات، كيف حوالكم؟ بخير لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنت واجد في بريمارك، بما انهم دخلوا بزاف ديال الحاجات اليوم، دخلوا بزاف ديال الحويجات جدادين ديال الصيف، فغادي نبدا معكم. هنايا كاين هاد الكسيوه هذه اللي ب 18 اورو، البلو مارين، كتجي طويله حتى لتحت، الثوب ديالها زويون طايح. هذا هو الموديل ديالها، الثوب ديالها كيجي طايح. انا غادي نوريكم الثوب ديالها، نوريكم واحد المقطع. شوفوا الثوب ديالها رطيب. فنيونه الشكل ديالها، ما كتجي لا مفتوحه لا والو، كتجي يعني دايره كامله يعني مجموعه. كاين هذا الموديل عاد دخلوه على هذا الشكل هذا. الفيديو الاول كنت وريتكم الصايه، فجابوا المجموعه ديالهم على الشكل. كاين حتى الكسوه، فالثوب كيجي بارد. بالنسبه لها الثوب كيجي بارد بزاف وزويون خفيف. كذلك الكسوه ديالها كتجي كلوش، الشكل ديالها واعر، فيها لاستيك من الوسط، كتجي فيها الصايه والكسيوه ديالها. وكاين حتى القويمجات كيجيو يعني بسميطات. الثمن ديال الصايه 16 كي قلت لكم المره فايته. والكسوه 18. كاين هاد المجموعه هذه حتى هي جديده على هذا الشكل. الكسوه ب 18 كي كتلاحظوا في الاحمر. بالنسبه للكسوه ما كتجيش طويله بزاف، يعني كتجي حتى لحد الصباط، كتجي يعني كتجي شويه قصيره شويه. هاد الشورطات هادو ب 12 اورو على هاد الشكل، حتى هما كيجيو فيهم هاد الوريدات على هاد الشكل في الابيض والاحمر. فنيون الشكل ديالهم. كاين هاد القويمجه هادي، وكاين حتى الكسيوه كتشوفوا فيها، جابوا فيها بزاف ديال لي موديل. كاين القويمجه على هاد الشكل فيها لاستيك في الكتيفات، كتجي الموديل ديالها فنيون الشكل ديالها. وبالنسبه للكساوي الطوال كاين هاد الموديلات فيهم الوان. كاين هذه اللي في الماغون كتلاحظوا بالصديفات ب 18. كتحزم في الكتيفات، يعني دوك السميطات كيتحزموا في الكتيفات. كتجي واسعه والشكل ديالها حتى هي زويون الموديل ديالها، وحتى الثوب كيكون خفيف. كاين هذا الموديل اللي في لورونج على هذا الشكل، او البرتقالي في هذا اللون هذا، حتى هي كتجي طويله حتى لتحت هي. الثمن بحال 18 هادو. كاين اللوينات الزيتي الاحمر اللي وريتكم قبيلات. كاين البلون كاسي فيهم تشكيلات، يعني دايرين كساوي بوحديتهم هنا اللي ب 18. كاينين شكيلات زوينين. هادو كاملين كيجيو بلا كميمات. شوفوا هذه اللي في الخضيضر حتى هي فنيونه في الابيض والاخضر. وهنايا جابوا هاد الكسيوات على هاد الشكل اللي جا الشكل ديالهم خطيطات، حتى هما كيجيو طوالين. وكذلك فيهم الحزام من الوسط، كيتحزموا من الوسط، كيتجمعوا بالحزام 14 اورو. وكيجيو نص كم، ما عندهمش الكمام. جاو فيهم جوج الوان، البيض والكحل والكري والبيض. الثوب ديالهم فنيون، كيجي تا هو طايح الثوب ديالهم. حطوا كذلك هاد الكساوي على هاد الشكل، كيجيو الموديل ديالهم كيجي واسع على حسب الصيف، كيجيو خفافين كذلك، فيهم القيطات على هاد الشكل. بالنسبه لهذه في البلون كاسي، وفيها هذوك النقيطات في الاسود. وكاين الاسود اللي لون واحد، يعني كيجي سامبل. بالنسبه للكتف في الظهر ديالها كتجيب الحزام من اللور،
الثمن كتلاحظوا 18 اورو. وكيف دائما البنات كنرحب البنات الجدد وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا. وكذلك البنات اللي اول مره كيشوفوا القناه ما تنساوش تشجعونا بلايك وكذلك اشتراك باش يوصلكم دائما جديد. ومرحبا بكم جميعا. كاين هاد الصنادل هادو باورو فيهم بزاف د اللوينات، كاين فيهم لورانج، كاين فيهم هاد البلو مارين، كلهم هادو باورو. كاين الخضر، كاين الصفر، كاين اللوينات. والموديل الجديد اللي دخلوا في تشينكلات على هذا الشكل ب3 الاورو اللي جاو على الوريضات على هذا الشكل. الا شفتوا هذا الموديل هذا كيشبه الكساوي، يعني الكساوي اللي عجبهم جدادين. كاين الموديل الاحمر، كاين الموديل كذلك اللي في الازرق، يعني الكساوي ديالهم كاينين والشورطات ديالهم وكذلك حتى القويمجات ديالهم كاين. يعني باش ديروا الصومبل كامل ممكن تنسخوا معه. وكاينين هاد السنادلات هادو ديال ميكي ماوس على هذا الشكل، كيجيو دوك كتجي فيهم هذيك الرويس ديال ميكي ماوس على هذاك الشكل في الدوغي. كيجي شكل ديالهم زوين ب5 الاورو، فنيونين الشكل ديالهم. كاين هذا الموديل النمر كذلك على هذا الشكل. السميطات كيجيو في الدوغي والثمن ديالهم 3 الاورو كذلك، بحال هذوك اللي شفتوا في الوريضات. كيجيو زوينين هادو في اللبسه ديالهم. وهنايا جيت للجهه ديال لي زاكسسوار، دخلوا هاد لي تروس هادو على هاد الشكل فنيونين الشكل ديالهم البنات. كيجي الثوب ديالهم ديال الساتان، اللون ديالهم في البيض والغوز على هاد الشكل. كتجي فيهم السنيس اللي كيتجرب داك الثوب، كتشوفوا فيهم جوج ديال السنسلات. كيجي الحجم ديالهم كبير، كيهزوا بزاف، يعني تقدروا توظفوا فيهم بزاف الحاجات، سواء المكياج سواء لا تروس ديال حمام، سواء بزاف الحاجات يعني تقدروا ديروهم فيها. وكذلك حتى في التنظيم في البيت على هذا الشكل. الثمن ديالهم 8 الاورو، فنيونين الشكل ديالهم. وكاين هاد الموديلات هادو اللي لتحت، كاين هاد الموديل ديال لاتروس تا هو ب5 الاورو بالنسبه لهادو اللي كبار. وبالنسبه لهادوك اللي صغيور اللي كتشوفوا حداهم ب3 الاورو، تا هما الشكل ديالهم زوين، كيجيو ترونسبارون وفيهم هاد السينتا في الدوغي. دخلوا بزاف ديال الشكيلات ديال لي تروس فهاد المره، يعني بزاف الحاجات بما ان الناس كيحتاجوا في السفر. كاين هاد الموديل هذا ديال في النقري على هذا الشكل، تا هو فنيون كيحمق. تا هو هذا كيجي فيه داك البريون في لومبالاج ديالو كتشوفوا. كذلك عندهم اليدين، والجميل انهم فيهم الجياب، كتلاحظوا في الجياب في الجناب باش انكم تقدروا توظفوا يكون عندكم بزاف البلاصه فين ديروا لا رونجمون ديال الحاجات. حتى هادو كيهزوا بزاف يعني كبارين. والثمن ديالهم حتى هما 8 الاورو، يعني لا ميم شوز بحال هادوك اللي شفتوا الاولين. كاينين الصغار ديالهم الفوق 3 هادوك اللي كيجيو دايرين. هادوك كيجيو غير صغيورين يعني ديال المكياج، يعني شي حاجه اللي خفيفه. كاين هذا الموديل كذلك رقيق، كيجي الموديل ديالو رقيق 7 الاورو. صغار على الاخرين، يعني بالنسبه للطول كيكونوا بحال في الطول، ولكن في العرض كيجيو غير خفافين، يعني ديال المكياج عادي، ماشي بحال الاخرين يعني كيقدروا يهزوا حتى لا تخوز ديال البانيو او ديال الحمام. الثمن ديال هادوك ب5 الاورو. دائما كذلك في الصيف فاش كيجيبوا الحاجات ديال السفر، كيجيبوا هاد لي شامبان هادو اللي كيجيو على شكل بودر، دائما كيجيبوهم باورو 50. ودخلوا هاد الشيتات هادو على هاد الشكل هذا ب4 الاورو، فنيون الشكل ديالهم. كاين هاد الفوطات كذلك ديال الوجه على هاد الشكل، 3 مقطنين زوينين، كيجي فيهم 3 ديال البياسات. كاين هاد كذلك هاد الطويقيات هادو ديال الحمام على هاد الشكل، اورو 50 عجبوهم. وهنايا جيت للجهه ديال المكياج، لقيت هاد البرايمر هادو على هاد الشكل عجبوهم جداد، فيهم جوج ديال اللوينات كتلاحظوا ب4 الاورو. هذا كيداروا قبل مكياج برايمر، كيجي من التحت 4 الاورو، فيهم هذاك اللون. وكاين هذا
هذا اللي فاتح فيهم، فهذا كيعطي واحد اللمعه للبشره، كديروا المكياج يعني كيخلي واحد اللمعه زوينه في البشره. وهذاك اللي مغموق اللي جا في المو بالنسبه لهذا كيعطي واحد ليكيليبر كذلك للبشره. فاش كتستعملوا المكياج كيكون فيه واحد ليكيليبر في يعني في المكياج، وكذلك في الرطوبه ديال البشره، وكذلك كتبان ان البشره كتبقى مزيانه وكتعطي واحد النضاره زوينه، كيبان المظهر ديالها طبيعي. كاين هاد لي كلوس هادو على هذا الشكل 3 اورو اللي شفتوا الفوق، وكاينين هاد الشكيلات اللي كيجيو فيهم جوج ديال لي كلوس وفيهم حتى التراساج ديالهم بثمن ديالهم 4 اورو. فيهم اللوينات كيحمقوا فنيونين، الالوان يعني زوينه ترابيه، الوان بيش، الوان فنيونين ديال البيرانو او ديال الصيف. شكيلات كيحمقوا فيهم اللوينات يعني اللي دارجين على الموضه. كاينين حتى موديلات اخرين ديال لي غلوس كتشوفوا لتحت الصفار الاحمر، كاين ديال الفريد، كاين ديال الفانيليا، ديال الويبيرا. كاينين شكيلات ديال هذا الشكل هذا لي غلوس اللي كيجيو طوالين بأورو 50 كذلك. وكاين لي ستيك بأورو 50 تا هما فيهم يعني النكهات في الفريز في ميمشوز يعني فيهم الاشكال. ومن هنايا جيت الجهه ديال البالغينات، فكاينين هاد الموديلات اللي دخلوا على الشكل كيجيو مطروز على الشكل ب6 اورو. فيهم جاو فيهم جوج اللوينات البيض وكذلك الكحل ديالهم. وكاين واحد الموديل اخر لي سامبل اللي كتشوفوا حداهم في الكري، فيهم الكري وفيه حتى الاسود ديالو، هادوك ب5 اورو الثمن ديالهم. وهذا الثمن ديالهم 5 اورو. هادو كيجيو سامبل. كاينين هاد السبرديلات هادو سامبل على هاد الشكل، الشكل ديالهم زوين، الموديل ديالهم كذلك لا كاليتي ديالهم زوينه ب16. هادو كيجيو مريحين تما في اللبسه. فيهم لي طاي كيبداو من 36. حطوا كذلك هاد لي ساكادو على هاد الشكل ديال البنيتات. الثمن ديالهم ب16. كيجيو بهاد الجيب هذا كتشوفوا كيجيو فيهم جوج ديال الجياب. وكاين واحد بعض التخفيضات على بعض لي تيشورت، كتشوفوا كاين هاد في الغوز ديال البنيتات على هاد الشكل اورو 80، كانوا كيديروا اورو 50 كيبقاو دابا اورو 80. فيهم حتى الشكيلات اخرين كتشوفوا في الالوان. وهنا جيت البيجامات، فكاين هاد الموديلات جدادين عاد نزلوهم. تشوفوا الفوقاني كيجي في الشيبي والتحتاني كيجي في الماغو. ب 13 اورو. كتشوفوا الموديل راه مكتوب يعني مرسوم فوق البيجاما. كاينين هادو اللي كيجيو بلا سروال، كتشوفوا كيجيو طوالين حتى الركبه، الثمن ديالهم 7 اورو. فيهم هاد الشكل وفيهم هادو اللي في الصفر، كتشوفوا كيجيو فيهم هاد اللوينات. وكاينين موديلات اخرين كاينين فيهم بزاف ديال الشكيلات ب7 اورو. كاين فيهم هاد الغوز، كاين فيهم البلون كاسي على هاد الشكل هذا اللي كتجي فيهم التصاور او لي ديسان ديال ديزني ديال ميكي ماوس، فيهم هاد الشكل. وفيهم هاد الغوز هذا تا هو فيهم الرسوم ديال ميكي ماوس على هاد الشكل. فيهم الطايات موجودين من 36. وكاين الكري كتلاحظوا هو اللي جا في الوسط. وبالنسبه للشكل ديالو راهم في الموديل وكتشوفوا هو اللي لابسه الموديل. حطوا هاد الموديلات هادو البيجامه على هاد الشكل، كتشوفوا فيهم الفوقاني في الشيبي والتحتاني كيجي في الصفر اللي فيه لي ديسان على هاد الشكل. الموديل ديالهم راه مرسوم دائما كيكونوا مرسومين فوق البيجامه. لي طاي كيبداو من 36. الشكل ديالهم زوين والثمن ديالهم 13 اورو. فيهم حتى هاد لا كولور ديال الغوز، فيهم هاد الشكل. كاين هاد الموديل هذا بوحديتو.
بالنسبه لهادو السراول ديالهم كيجيو مجموعين من التحت. فالسروال هو اللي في البيض والفوقاني في الغوز 13. جا فيهم حتى الكحل ديالهم، كتشوفوا كاين الفوقاني في الكحل والتحتاني في الشيبي. كيجيو السراول ديالهم واسعين، هادو كيجيوش مشدودين من التحت. اللي طاي موجودين كذلك كيبداو من كي قلت لكم من اكس سمول. فصراحه شحال هادي ما دخلوش بزاف ديال البيجامات، ما دخلوش يعني ما جابوش الجديد. حتى اليوم يعني مشيت لقيت جايبين الحاجات. كاينين هاد الموديلات هادو ديال البيجامات كذلك على هذا الشكل ديال ميكي ماوس، الفوقاني في الشيبي والتحتاني ديالو في الغوز كي كتلاحظوا كيجي بحال الشكل ديال النمر السروال. وبالنسبه للسروال كيجي كذلك مجموع من التحت. بالنسبه لهاد لاكولور كتجي زوينه الشكل ديالها. كاين هاد البيجامات هادو اللي كيجيو بشورت تاهم ب6 كيبقاو، وجاو فيهم اللوينات كتلاحظوا الشيبي وفيهم الصفر. الثوب ديالهم زويونين يعني في الملمس ديالهم كيجيو رطيط باين زويونين. غير هو البنات ننصحكم دائما خذوا طايه صغيره شويه باش حين كيوسعوا شويه هادو كيكون الثوب ديالهم رطب كيبقى يوسع يعني مع الصابون كيبدا يوسعوا. فمن الاحسن دائما كني كتلبسوا ال تبقاو تديو ام، وإلا كتلبسوا يعني ام دائما ديو اس باش الله كتجيكم بيجامه حيت كيوسعوا شويه البيجامات كيبقاو يزيدوا. كاين هاد الموديلات هاد لي غوب هادو ب8 لي غوب بنوع على الشكل. كاين هاد الخضر وكاين الموديل اللي في الزرق اللي في الكريكي اللي مخطط على هاد الشكل. كيجيو فيهم واحد السينتا كتشوفوا الشبيكات من القدام. وكاينين الموديل اللي في البلون كاسي على هاد الشكل هذا 8 اورو كاملين. الثوب ديالهم كيتجبد يعني زويون. ودخلوا هذا الموديل ديال البيجامه على هذا الشكل تاع هادو فنيونين اللوين ديالهم الكحل والبيض كيحمقوا في الشكل ديالهم تاع هادو ب7 اورو الفوقاني على هذا الشكل. فبالنسبه لهادو عندكم يعني شوا باش انكم تنسقوا باش ما بغيتو هذا الشكل بنصكم. بغيتو يعني الفوقاني ما عندوش الكميمات كيجيو غير بالسميطات. وعندكم السروال على هذا الشكل ب10. الثوب ديالو فني وانتاو كيجي بالجياب وكتجي فيه الحزام باش كتزيرو. ومن التحت كيجي مطلوق الثوب ديالو كيجي طايح وكذلك رطيط. الملمس ديالو على هذا الشكل هذا كتشوفوا زوينين كيجيو رطيبين وطايحين. وكاين الفوقاني كتلاحظوا بسميطات هو هذا على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهادو كيجيو فيهم بعد واحد جوج ديال الصديفات من القدام، 3 صديفات من القدام كتلاحظوا ما عرفتش كيبانوا لكم في البيض. الفوقاني ب6 اورو حتى هو رطيط والشكل ديالو زوين. شوفوا الثوب ديالهم كيتجبد. كاينين هذوك لي غوب في البيض كذلك هذوك كانوا من المره الفايته. وبالنسبه للمجموعه ديال البيجامه اللي وريتكم اللي في البيض والكحل البيض والاحمر ففيهم حتى الشورت. لاحظتوا راه كاين لتحت الشورت ديالهم من تحت هذا الفوقاني ديال البيجامه. الشورت على هذا الشكل هذا ب6 اورو كيجي فيه واحد الكريش من تحت فيه حتى هو الجياب على هذا الشكل وكذلك فيهم الحزيم باش انكم تقدروا تزيروا.
كاين هاد الكسوه هذه من يعني من المجموعه كذلك ديال البيجاما. كتشوفوا بالنسبه لهذه كتجي طويله، يعني الفوقاني ديال البيجاما، ولكن كتجي على شكل كسوه. بالنسبه لهذه كتجي بحال كتجي شكل ديال غوبنوي، كتشوفوا فيها الصديفه حتى هي من القدام. كتجي حتى الطول ديالها حتى للركابه كتوصل ب10 الاورو. حتى هي زويونه الشكل ديالها، ولا الثوب ديالها كتلاحظوا زويون بحال البيجاما. فهاد الايام كيجيبوا يعني بيجامات الكسيوات كيتشابهوا في الثوب. كاين هذا الموديل البيجاما تا هو على هذا الشكل بصديفات. كاين هذا الشكل هذا اللي طويل بصداف ب10. كتلاحظوا كيجي طويل، يعني كيجي شويه فوق الركبه. جاو بالشورت وجا فيهم حتى السروال ديالهم. بالنسبه للفوقاني ب10 الاورو، والشورت 7 الاورو. والسروال كيجي على هذا الشكل هذا. السروال كيجي واسع من تحت، 10 الاورو كذلك. وبالنسبه للتخفيضات فدايرين بعض التخفيضات على البيجامات على الشكل هذا. نقصوا من بالبيجامات اللي كيجيو على الشكل كيبقاو ب5 الاورو، كانوا ب10 الاورو كيبقاو ب5. بالنسبه لهادو كيجيو بالكمام، فيهم هذا الكري، فيهم كذلك البلو مارين، وفيهم هذا الابيض هذا على الشكل. بالنسبه لهادو كيكون غير الفوقاني، يعني كتلصقوهم بالسراول كما بغيتو، او الشورطات اللي بغيتو. منقصين فيهم كامل من هادو اللي كيديرهم. فالله بداو كينقصوا يعني في الحاجات. كاينين هذا اللي ديباردو على هذا الشكل ب4 الاورو في الزيتي. كاين الموديل اخر ديال البيجامه في الغوز على هذا الشكل، حتى هو منقصين فيه بالكميمات. وكاين هذا الموديل هذا حتى هو كان ب10 الاورو، فكيبقى ب5 الاورو، يعني دايرين فيهم 50% في البلو مارين على الشكل هذا. زويونين الشكل ديالهم. كاين هذا الموديل البيجامه حتى هو على هذا الشكل 4 الاورو. هذا كنكون ساليت الفيديو البنات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجب لكم. ما تنسونيش من لايك، وفي امان الله وحفظه، ومع السلامه.